السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. البراكين ليست على الأرض فقط. يسود الاعتقاد أن النشاط البركاني هو أحد الأنشطة الفريدة في كوكب الأرض، ولا يوجد في باقي كواكب المجموعة الشمسية. الحقيقة أن بعض الكواكب والأقمار كذلك توجد بها براكين نشطة، مثل القمر لو، أحد أقمار كوكب المشتري، والذي يضم مئات البراكين النشطة، ويمكن أن تصل مدى الانفجارات المنبعثة منه إلى 250 ميلا في غلافه الجوي، ويعتبر لو القمر الأكثر نشاطا في المجموعة الشمسية. يرجح العلماء سبب ذلك النشاط البركاني الهائل إلى الجاذبية الكبيرة التي يتعرض لها القمر من كوكب المشتري، والتي تولد طاقة كافية لمثل هذا النشاط. أكبر البراكين المعروفة لنا اليوم فهو يقع في كوكب المريخ، حيث يوجد بركان أوليبموس مونس، ويبلغ ارتفاعه حوالي 25 كيلومتر، أي ما يعادل 3 أضعاف جبل إيفرست. ويرجح العلماء سبب ذلك الحجم الضخم إلى ضعف الجاذبية على المريخ منها على الأرض. يعرف البركان بأنه ظاهرة طبيعية تحدث ثقبا أو فوهة في القشرة الأرضية، تنبثق من خلالها مواد من باطن الأرض إلى سطحها تعرف بالصهارة، وتتكون من شظايا الصخور والرماد والغازات الساخنة وغيرها. تعد البراكين إحدى الظواهر التي ساهمت في تشكيل الغلاف الجوي والمحيطات والقارات، كما تندلع على سطح الأرض بشكل مستمر، بحيث يثور ما يقارب 100 بركان خلال العام الواحد. ومن الجدير بالذكر أن البراكين قد تحدث على سطح الكواكب الأخرى غير الأرض. تعتبر البراكين من الظواهر الطبيعية التي تحدث لتخفيف حدة الحرارة والضغط الداخلي الموجود في أعماق سطح الأرض. فالبركان يتكون نتيجة لانخفاض كثافة الحمم المصهورة في باطن الأرض بالنسبة لكثافة ما يحيط بها من صخور، مما يؤدي إلى ارتفاع تلك الصهارة للسطح، أو لأعماق تحددها كثافة الصهارة ووزن الصخور التي تحيط بها. فيبدأ التدفق نتيجة الضغط الناتج عن الغاز الذائب في الصهارة، مما يؤدي إلى خروجها إلى سطح الأرض وارتفاعها لمسافات عمودية قد تكون خطيرة على البشر. يتكون البركان من الحجرة الصهارية، وهي الحوض الداخلي للبركان، حيث تتجمع الحمم والغازات. المدخنة أنبوب تندفع عبره الحمم البركانية من الحجرة الصهارية إلى السطح، وقد يحتوي البركان على مدخنة واحدة أو مدخنة رئيسية مرتبطة بمدخنة فرعية أو عدة مداخن فرعية. عنق البركان فتحة أو عدة فتحات، منها واحدة فقط رئيسية، توجد على سطح البركان، وتنبعث منها الحمم أو الغازات أو الرماد أو المواد البركانية الأخرى. الفوهة هي الفتحة العليا في البركان، وتتكون نتيجة اندفاع الحمم البركانية للأعلى. المخروط البركاني جوانب البركان المنحدرة المكونة من الحمم البركانية، حيث تعتمد درجة انحدارها على نوع النشاط البركاني وطبيعة المقذوفات التي تندفع من فوهة البركان. أشار العالمان توم سيمكين ولي سيبرت في كتابهما براكين العالم إلى وجود 26 نوعا من أنواع البراكين المختلفة، مصنفة حسب شكلها وكيفية تكونها. يصاحب حدوث ثوران البراكين العديد من الأحداث والمخاطر المختلفة، والتي قد تؤثر بشكل مباشر أو غير مباشر على البيئة المحيطة. تتشكل الصهارة في البراكين بفعل انصهار الصخور في طبقة الوشاح،
نتيجة لارتفاع درجات الحرارة بشكل كبير. وتعد الصهارة الناتجة عن ذوبان الصخور أقل كثافة من الصخور الصلبة التي حولها. نتيجة لذلك تقوم قوة الجاذبية القوية بدفع الصهارة إلى السطح عن طريق مرورها بالصدوع. وفي بعض الأحيان قد تتجمع الصهارة في باطن الأرض إلى أن ينتج الضغط المناسب للتدفق. ويتخذ التدفق شكلين أساسيين حول العالم، فإما أن يكون التدفق سلسا ذا سطح أملس أو لزجا يغطي سطحه أكوام سميكة متكتلة. عندما تصل الصهارة إلى السطح يطلق عليها اسم الحمم، وهي أكثر المنتجات شيوعا للبراكين، حيث تتعرض للظروف الجوية المباشرة كالتبريد وتكوين الصخور البركانية. وتنقسم الصخور البركانية إلى 4 أنواع رئيسية: البازالت، الأنديزيت، داسيت والريولايت. تحدث الانفجارات البركانية الضخمة عندما يحدث تمدد سريع للغازات في باطن الأرض نتيجة حدوث هبوط مفاجئ في الضغط للنظام الحراري الهيدروليكي على بعد قريب، أو بسبب الاختلاط السريع بين الصهارة والمياه الجوفية. يحدث تناثر للحمم البركانية والصخور، وتكون مصحوبة بانبعاث الرماد والكتل والشظايا الساخنة، والتي قد تصل إلى عشرات الكيلومترات في الجو. ويمكن تصنيف هذه الانبعاثات حسب حجمها، حيث يقارب حجم الرماد حجم حبات الأرز، ويتراوح حجم الشظايا الساخنة بين مليمترين إلى حوالي 64 ملم. أما الكتل التي يزيد حجمها عن 64 ملم فتسمى الكتل أو القنابل البركانية. ويمكن تحديد شدة الانفجار البركاني عن طريق معرفة كمية الغازات المنبثقة ودرجة لزوجة الماغما وتركيبها المعدني. وقوع الانهيارات الثلجية المتوهجة أو تدفقات الرماد، وهو الحدث الأكثر خطورة الذي قد يحدث عن زوران البركان. وتختلف التدفقات عن بعضها البعض من حيث الحجم والنوع، إلا أنها تشترك في امتلاكها طبقة مائعة من الجسيمات البركانية القاتلة وجسيئات هواء محتبسة وغازات متفجرة. تتميز هذه التدفقات بدرجات الحرارة العالية التي تتراوح بين 100 و 700 درجة مئوية، حيث تؤدي إلى سهر كل ما يعترض طريقها. كما تتميز بسرعة التدفق الكبيرة التي قد تصل إلى 160 كم في الساعة. ينتج عن توران البراكين سحب من الغازات الخانقة أو السامة مثل ثاني أكسيد الكربون وأول أكسيد الكربون وكبريتيد الهيدروجين وثاني أكسيد الكبريت، والتي تؤدي إلى تلوث البحيرات وموت الحيوانات وتلحق الضرر بالغطاء النباتي. ومن أكثر الغازات البركانية شيوعا هي بخار الماء وثاني أكسيد الكربون وثاني أكسيد الكبريت وكبريتيد الهيدروجين. كما توجد كميات قليلة من العناصر والمركبات الطيارة الأخرى مثل الهيدروجين والهيليوم والنيتروجين وكلوريد الهيدروجين وفلوريد الهيدروجين والزئبق. عندما ينقص الأكسجين تكون عناصر الميثان والهيدروجين وكبريتيد الهيدروجين مستقرة كيميائيا. أما عندما تختلط الغازات البركانية الساخنة مع الغازات الجوية يكون بخار الماء وثاني أكسيد الكربون وثاني أكسيد الكبريت في حالة مستقرة، مع استمرار انبثاق الجسيمات البركانية إلى الأعلى أثناء توران البراكين. تتساقط غيوم الرماد العالية الناتجة عن تدفق الحمم البركانية، حيث تتراكم على سطح الأرض بسمك بضع سنتيمترات، وقد يؤدي تساقط الرماد إلى حدوث ضرر للنباتات، ويمكن أن يتسبب بالمجاعة والأمراض في الدول الفقيرة. وعلى الرغم من ذلك فإن تحلل الغبار والرماد البركاني الغني بالمغذيات يؤدي إلى تشكل أفضل أنواع التربة في العالم. تحدث الانهيارات الثلجية نتيجة توران البراكين عن طريق تحول الصخور إلى طين بفعل النشاط الحراري المائي، وقد تؤدي هذه الانهيارات إلى حدوث ظاهرة تسونامي نتيجة لاندفاع الجليد بشكل مفاجئ في المياه. وتحدث التدفقات الطينية عندما تغمر الوديان القريبة من البركان بالمياه الممزوجة بالرماد أو الطين المائي الحراري.
والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.